ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وباحسن حال. وحشني من الفيديو اللي فات. موعدنا النهارده كده مع فيديو جديد، وهيكون فيديو ان شاء الله باذن الله روتين. زي ما اتعودتوا معايا. يعني انا بحاول والله على قد ما اقدر ان انا كل فتره كده انزل فيديو، سواء بقى مشتريات او روتين، عشان خاطر بس ما تنسونيش. شكرا جدا على دعمكم ليا على القناه، واتمنى ان انتوا تحطوا لايك للفيديو لو عجبكم. لو ما عجبكوش خلاص ما تحطوش حاجه. المهم يعني نبدا بقى في الروتين ان شاء الله. طبعا انا في التوقيت ده كده بالظبط انا كنت نزلت وديت بنتي الدرس ورجعت. عايزه اقول لكم ان انا بقى صاحيه من الصبح، اليوم ده كان اجازه. وعايزه اقول لكم ان انا صاحيه من الصبح بقى عماله اعمل حاجات، وروقت الشقه وكملت نصها اخر اليوم. فاللي هو اليوم اصلا كان فيه حاجات كتير حصلت، وقلت لا، مع ذلك قلت لا اصور معاكم علشان يعني ما اطولش عليكم على قد ما اقدر. فانا نزلت بقى وديت بنتي كده الدرس، وطبعا وانا راجعه جبت حاجات هتشوفوها دلوقتي. وبدات بقى ان انا قلت كده الحق اعمل لي فنجان قهوه اشربه. حتى كان اخر حبه بن في العلبه زي ما انتوا شفتوا. وقلت كده اقعد اشربها عبال بقى يعني انا كنت هشربها وانزل اصلا اروح اجيبها. بصوا بقى، كمان في الفطار كنت عامله بيض بالبسطرمه، وخليت كده منها ده اتبقى يعني مننا، فحطيتهم كده في علبه على المطبخ، بحيث ان لو حد فينا جاع او حاجه يعني ياكلهم بقى عبال ما الغدا يكون خلص. عايزه اقول لكم كمان انا اصلا في الفتره دي انا كنت عملت الغدا قبل ما انزل اودي بنتي الدرس، بحيث ان انا اصلا ما كانش في وقت، عشان لما ارجع انا عارفه ان انا هكون هبطت وهنكون عايزين نتغدى، فيكون الاكل جاهز على طول. بس بصراحه ما قدرتش امسك نفسي وقلت اكل كده سندوتش. بحب جدا البيض بالبسطرمه يكون معاه خيار. مش عارفه، انا اتعودت على كده. طبعا انا كل ده واقفه عماله بقى اكلمكم يعني، والقهوه بتتعمل. وبعد كده هاخدها بقى اروح اقعد اشربها، وبعد كده هنزل بقى اروح اجيب بنتي الدرس. طبعا هي لسه ما خلصتش امتحانات، ان شاء الله باذن الله هتخلص بكره، اللي هو يوم الاثنين. لا، يوم الاحد. يعني انا بصور لكم الفيديو ده يوم سبت. خلاص. هنا بقى كنت صبيت خلاص القهوه، هروح بقى اقعد كده اريح. وهنا بقى كنت بوريكم، هنا كنت نزلت جبت بنتي ورجعت، قلت بقى اسخن الاكل. النهارده كان غدانا، عملت فيه بطاطس وكفته رز. الاكله دي بصراحه بقينا نعشقها جدا جدا. وفي نفس الوقت انا بعمل بقى بصبع كده الكفته وبشيلها في الفريزر، ولما بحتاج بطلع كيس كيس واعمله في الاير فراير، بحط رشه زيت وبتتحمر على طول، بتبقى حلوه جدا. من ضمن المشتريات بقى اللي انا جبتها، جبت كيس المخلل ده. ده كان ب10 جنيه. قلت بقى عشان خاطر احطه كده جنب الاكل بتاع النهارده. لاني بصراحه ما كانش عندي بتنجان مخلل يعني في التلاجة. فقلت بقى احطه كده جنب الاكل. وكمان بحب كده اتقل الصلصه في الطبيخ دوت، اللي هو كفته الرز بالبطاطس، بتبقى طعمها حلو قوي. وهو حطيت المخلل وعملت رز طبعا بالشعريه. وكمان عملت لسان عصفور. بصراحه كان عندي كده علبه شوربه في الفريزر، طلعتها وعملت بيها الاكل بتاع النهارده. بصوا بقى، كان طعمه والله العظيم تحفه وحلو جدا جدا. واكله على فكره مغذيه يعتبر للاولاد في الفتره بتاعه الدروس والامتحانات دي. يعني انا كنت زمان دايما بعمل كفتة الرز كده لوحدها، لما عملتها بقى بالبطاطس قلت كتغذية اكتر، فبصراحة عجبت الاولاد جدا. هنا بقى بعد ما خلصت حطيت بقى المواعين كده في غسالة الاطباق، وقلت بقى اشغل عليها كده بحيث ان انا انجز في الوقت شوية. عايزه اقول لكم اليوم النهارده كان متعب جدا جدا جدا. كمان دي الحاجات اللي انا اشتريتها، وكمان اشتريت التموين، بس الحاجات دي هتنزل لكم في فيديو منفصل. بحيث يعني ان انتوا تعرفوا الاسعار والخضار اللي انا جبته للاسبوع والحاجه بتاعه الشهر بتاعه التموين. ان شاء الله باذن الله هتنزل لكم في فيديو منفصل، على اساس ان انتوا تستفادوا من الفيديو اكتر. هنا بقى بعد ما اتغديت بدات ان انا بقى قلت لازم اعمل لي كوبايه شاي بالنعناع. بحيث ان انا بحب دايما اشرب بعد الغدا شاي. قولوا لي بقى، كلكم كده خلصتوا امتحانات ولا لسه في حد عنده امتحانات لسه شغاله؟ انا الحمد لله ابني الصغير خلص، وبنتي خلاص ان شاء الله باذن الله هتخلص بكره على خير يا رب. ربنا يا رب ينجح اولادنا كلها ويفرحنا يا رب بيهم، ويهديهم يا رب، يهديهم بجد، لان فعلا تربيه الاولاد صعبه. جبت بقى الكوبايه اللي انا بحب اشرب فيها الشاي، وحطيت فيها سكر وشاي طبعا، وحطيت بقى فيها نعناع.
كل دوت والكاتل بقى بيغلي. عايزه اقول لكم بقى عبال بقى ما الكاتل كده يفصل، بدات بقى ان انا افضي في الحاجه دي معاكم. يعني انا هبدا بقى ان انا اشوف الحاجات السهله اللي ينفع ان انا اشيلها مثلا في لحظتها، ما تحتاجش مني مجهود، وهبدا ان انا بقى اشيلها. قلت بدل ما افضل واقفه كده ما بعملش حاجه، فقلت لا اشيل بقى كل حاجه كده في مكانها. بصوا الباسكت ده ببقى حاطه فيه المشروبات، زي الاعشاب والشاي والقهوه والحاجات اللي زي دي، بس طبعا هو فاضي مفيهوش حاجه زياده، كله متفضي. فقلت كده احط كده علبتين الشاي الصغيرين دول فيه، وبرطمان السكر دوت. قلت بدل ما اشيل الكيس ده في الديب فريزر، انا عندي الحمد لله كام كيس في الديب فريزر لرمضان، ف قلت افضي الكيس كده في البرطمان ده. ودايما بحط السكر في برطمان كده محكم الغلق علشان ما يخشلهوش اي نمل مثلا في الصيف او حاجه، وفي نفس الوقت يكون تحت ايدي. طبعا ده اللي بحط منه في العلبه الصغيره اللي بتكون على الرخامه. بس كده حطيت السكر بقى وشيلته في ضرفه الخزين زي مكانه يعني. جبت بقى البطاطس بتاعتي وبدات ان انا اشيلها في الدرج بتاع البطاطس. وكمان هجيب البصل واشيله برضو بنفس الطريقه، هحطه برضو في الدرج بتاعه. ان شاء الله باذن الله هنزل لكم فيديو المشتريات دوت والتموين الشهري. معرفش بقى قبل الفيديو ده ولا بعد الفيديو ده. عايزه اقول لكم ان البصل الابيض مش حلو خالص في السوق، وكمان بحس ان هو من تحت كده مزرع، مش حلو خالص. بس الفرق ما بينه وبين الاحمر 10 جنيه. يعني البصل الابيض ده ب20 والاحمر ب30، سعره زي ما هو بقاله فتره. بصوا بقى الحاجات اللي انا هنا كان الكتر خلاص فصل، فقلت بقى هكمل بعد ما اشرب الشاي، بحيث ان انا ايه يعني اقعد بقى بصراحه اريح رجلي لاني تعبت جدا. وعايزه اقول لكم بعد كده بقى بعد ما قفلت الفيديو قمت بقى عملت الشقه وروقتها بالمكنسه ولمعت الازاز بقى والرخامات والحاجات دي كلها. فبصراحه كان يوم مرهق جدا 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 بجد. ربنا يعين كل واحده على حياتها وعلى بيتها وعلى عيالها، ويدينا يا رب الصحه جميعا يا رب، وما نشتكيش ابدا من اي حاجه بتوجعنا. هنا بقى كنت بقلب الكوبايه، ودايما بحب اشيل كده حبه من النعناع عشان ما يضايقنيش وانا بشرب. بس كده هاخدها بقى اقعد اشرب كده على مهلي، ولما اخلص هرجع بقى ايه اظبط باقي الحاجه ديت. هنا بقى جبت كل الخضار اللي انا عايزاه، ورحت ماليه بقى الحوض وحطيت فيه ميه، ورحت بقى نازله عليه بحبه خل على اساس يعني كنوع من انواع التعقيم وينظف بس بصراحه مش بسيب فيه الخضار فتره طويله، يعني مجرد بس رشيت كده دقيقه او دقيقتين، وببدا ان انا بقى اغسل، حاطه جنب المصفى وبدات ان انا اغسل الخضار. وده كان يعتبر يومي البسيط. مع السلامه.